ماكو واحد من هاي تديني شي. خل اسال هذا ذول بلكت الله يمددهم. الله يساعدك. حبيبي. جت خطابه ما عندها المخبز، لفت مخبز الزهراء. مخبز الزهراء شوف. إيه. تطلع كله قبل. ايه. من الركن وتلوف منه. ايه. شو راح تلاقيك؟ راح تلاقيك فتحه. ايه. ورا الفتحة تطلع كله قبل. راح تلاقيك ساحة. ما تطول. ما تطول. إيه. ورا الساحة راح تطلع انه كله قبل على ايدك اليسرى راح تلقى فرع. من تطب هذا الشارع العريض ايه. تطلع كله قبل. خوش؟ خوش. راح نوب تلوف بركن على ايدك اليسرى، مو اليمنى، ايدك اليسرى، خوش؟ ايه هاي. اي عفوا. ايه. ورا ما تخلصها ايش راح تلقى؟ ايه. راح تلقى عمارتين. حلو. هاي العمارتين اكو وحده حمراء واكو وحده زرقاء. الله. انت مو الزرقاء، الحمراء. ايه. شو راح تلقى جواها؟ راح تلقى جواها عامل. تروح تسأله وراح يدلك احسن من عندي. تروح تسأله وراح يدلك احسن من عندي. صار لك ساعة دلي بيا وهاي، انا قلت وصلت بعد. انا انت مو صوتك صوتي انا اللي صار ساعة ادلي بيه. روح. يا بدي اروح اليوم ابقى بدون خبز. قناة عباس حيدر قناة شاب عراقي من أهل الدجيل، عنده قناة منوعة ينزل عليها تحشيش، فلوقات، مقالب، قناة منوعة. خلينا نسوي له اشتراك وندعم قناته، نضغط على زر الاشتراك ونفعل الجرس، وراح خليكم رابط القناة بالوصف، لا تنسون تدعمونه وحاول نوصل لأكبر عدد من المشتركين.